مرحبا شباب، كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير، صحة وسلامة. معكم ميشيل من قناة ميشو سبورت. اذا عجبك هذا المحتوى لا تنسانا من ال like والاشتراك، ونحن لكم من الشاكرين. هذا الفيديو تضامنا مع كرم عمران، هذا الفيديو تضامنا معه. اكبر عيب، اكبر عيب، اكبر عيب على الجمهور السوري انه يشتم اهل اللاعب او الحكم او اداري او مدرب او جمهور الثاني. لك لإيمت، لإيمت نحن جمهورنا بلا أخلاق؟ لإيمت بدي يضل بلا أخلاق؟ لك يا زلمة، ما بشوفكم إلا عم تشتموا الأم والأخت وكأنه شيء لم يكن. يعني بترضى واحد يشتم أهلك وربعك وطايفتك وأختك ليه، ليه عم الشتم؟ ليش؟ خلينا نرتقي شوي يا جماعة الخير. عيب والله عيب، أقسم بدين الله. نحن كأنه نحن سلاحنا بس الشتم والمسبات والرذيلة. مو هاي أخلاق السوريين. شكرا لكم.